قصيدة بعنوان شارب شمه. قالت سعيد أحمد شرب شمه رماد، قالت سعيد أحمد شرب شمه رماد وثاري في وجه أخوته وأمه. قالت سعيد أحمد شرب شمه رماد وثاري في وجه أخوته وأمه وأبوه. بطل يصدق قول أخوه أمه عماد وهو رفيقه عندما كانوا رفاقه يضربوه. تخيل أنه رأس محشي بالعناد، فلا تحاول تقنعه من بعد ما قد دربوه. قعشة كبيرة تحتها مليون قراد وراس فارق بالحشيش يجربوه. لا تقبل التعديل، لا يقبل التعديل وحتى طريق الانتقاد. جاء مثل سيده ذي وضوءه يشربوه. رجل بقرآن القدير واصبح ينادي بالعباد هذا كتابي اسمعوا يا ويلهم من كذبوه. والآن دستوره كما قالوا يدرس في البلاد والكل أكيد من خوفهم قد جربوه. باقي سنة واربع وأنه يدخله سوق المزاد ويشتريه ابن الفقير مسكين كم قد عذبوه. أما الغني منهم جد هاشمي من قوم عاد يأخذ متى يشي ومن يرفض لرأسه يدربوه. والمشكلة أنك تحصل ناس تهوي الاضطهاد ومن يخالف معتقدهم بالجسارة يسلبوه، يعني معاهم بالرضا بالغصب. هذا القول جاد. أخو عمر جار الخباني أمس يا أخي كهربوه، هرب من الحارة ووجه شاخ من طول السهاد وباعها اللي باع أبو يحيى وهم ما سيبوه. دقوه بالآلي على ظهره وآمن يصلي باجتهاد وكفها الأيمن من الساعد بساعة قول أبوه. أما يقول آمين أو ينطق بألفاظ الجهاد ولا يشلوه مثل نعجة خلفهم فيسحبوه، يعني من الآخر معذب مثل سكان السواد. الأرض زيدية وسكان شوافع داعبوه. أذانهم معروف هذا من أصول الاعتقاد، ومن يحاول أن يغير نهجهم لا يصربوه. صفق لهم من أجل تحيا بين الأحياء الجماد ولا تكن مثل الذي كل يوم باتوا يرعبوه. لا نام مع الحوثي يلبس للوطن ثوب الحداد، ولا مع ذاك السعودي ذي شرب من دم أبوه، ولا مع زايد وأولاده هم قس الجريمة والفساد، ولا مع من كان راضي في وطننا ينهبوه. والسلام عليكم.